عملتيها فيي، خدرتيني بعد كل شي عملته كرمالك، قصت لك حياتك، هيك بتردي علي؟ انت جبرتني اوصل لهون، ما تركت لي خيار تاني، كان لازم اعمل واجباتي. واجباتك؟ ايه واجباتي. شو بتتوقع يعني؟ شو بدك؟ بترك شغلي، بدعس على مبادئي وعلى عيلتي، بترك بنتي، بوقف معك. شو بدك يعني؟ بنسى يلي قتل خيي وبوقف مع الغلط ضد الصح وبهرب معك؟ معك حق يا سيادة النقيب، فعلا معك حق. أنا مجرم تاجر مخدرات. أنت وين وأنا وين؟ أنا ماني قد المقام. لك أنا كنت غبي لما صدقتك وثقت فيكي بعد كل شيء عملتيه فيني. أنا حمار إني حبيتك. لك أنا عاديت الدنيا كلها كرمالك، عاديت كل أهلي وناسي، حتى الحوت عاديته. أنت شو عملتي؟ شو عملتي؟ شو عملتي؟ عملتي واجباتك؟ شو عملتي؟ حط حالك محلي، حط حالك محلي لتفهم شو عملت. حس اللي أنا عم حسه. لك أنا نايف، ممنوع أضعف، ما بقدر أضعف، ممنوع خلي مشاعري تتحكم فيي. هيك تدربت وهيك تربيت، أنا مجبورة أنفذ المطلوب مني، مجبورة أحترم شغلي، ولا ما بستاهل الرتب يلي على كتافي. هيدا الملف 2020 عملت المستحيل لاستلم هالمهمة كرمال اخذ حقه لخيي. هيدا الهدف يلي خلاني فوت على الحي واتعرف عليك بهيك ظرف. ولو شو ما صار ما رح اتنازل عن هالهدف لحد ما سلمكن كلكن.